Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien وكنتمنى انكم تستافدوا معايا حيت فريمون راني كنحاول نبسط لو ماكسيموم بوسيبل. الوغ نكمل على لي فيديوهات اللي كنت كندير. كنت وقفت عند ليكزرسيس 4 في التي دي نيميرو 3 ديال شابيتر 2 traduction des algorithmiques en langage Python. Donc نقراو لي نونسي ديال l'exercice 3. قال لك on dit qu'un nombre est cubique lorsqu'il est égal à la somme des cubes de ses chiffres. يعني نحن nombre cubique الا فكينا لي شيفر ديالو درناهم على puissance 3 وسميناهم ديك لا somme ديالهم خصها تكون تساوي لو nombre ديالنا. ديك الساعه راه لو نومبر الي كوبيك. اكزومبل باغ اكزومبل عندنا 153 الا شديناها وفككناها 1 على بيسونس 3 بلس 5 على بيسونس 3 بلس 3 على بيسونس 3 خاص تكون نجمعوهم ونصوميوهم ونلقاوهم تساويو 153 نيت. دونك 153 est un nombre cubique. Je قال لك écrire un programme qui permet de vérifier si un nombre entier positif est cubique ou non. يعني من لانونسي غيبان لك بان الالغوريثم ديالنا خصو اولا يطلب لينا اننا نطابيو واحد لو نومبر اونتي بوزيتيف، من بعد يشد داك لونتي بوزيتيف ويفككو لي شيفر ديالو، يعني بحال لي زيكزيرسيس اللي كانوا من قبل. يعني غنبقاو نديرو لا ديفيزيون اونتيير على 10 وناخذوا الباقيات ونبقاو نديروهم في واحد لا سوم. بقاو اشاك فوا لا سوم قديمه نزيدو ليها الباقي جديد، لا سوم قديمه نزيدو ليها الباقي جديد ونبقاو نديرو لا ديفيزيون اونتيير ديال لو نومبر ديالنا في الاولاني مع 10 وعاد داك الخارج اللي غيخرج حتى هو نديرو له لا ديفيزيون اونتيير مع 10 وكنبقاو غاديين حتى كنوصلوا لزيرو بحال الشكل لي زيكزرسيس اللي من قبل. بالنسبه لي ما حضروش لي زيكزرسيس قبل، خصو انا نخليكم ليا الفوق دخلوا الفيديو باش تفهموا، حيت ما يمكنش نبقى نعاود كل حاجه اشاك فوا. دونك مني فككناه وحطيناه في واحد لاصوم. ليطاب الثالثه هو اننا نشدو ديك لاصوم ونقارنوها مع لو نومبر اللي دخلنا في الاول. الا كانت كتساويه راه خص البروغرام يافيشي لنا بان لو نومبر هي كيوبيك، الا ما كانش كتساويه خصو يافيشي لنا بانه راه ماشي كيوبيك. دونك سي بون باين داكشي واضح. ما تحتاجوش نبقاو نكتبوا في ورقه وستيلو، حيت هذوك غير في الاول اما من بعد غتوليو تختصروا المراحل، يعني تبقاو تاناليزيو غير بعقلكم. في لا ريداكسيون اول ايتاب قلنا هو ان الالغوريثم ديالنا خصو يطلب منا اننا نطابيو واحد لو نومبر اونتي بوزيتيف. دونك غناخدو واحد لو نومبر اكس ونحطو فيه انت راه اونتي input entrer un nombre positif. دونك سي بون. دابا في هاد ليطاب غادي افيشي لنا اونطري ان نومبر بوزيتيف، غادي نطابيو في كلافيي وغادي يحطوا لنا في اكس. سي بون. دابا ليطاب الثانيه هو اننا خاصنا نديرو واحد لا بوكل. شنو غنديرو في هاد لا بوكل؟ خاصنا نديرو لا ديفيزيون ديال اكس، نبقاو نديرو لا ديفيزيون اونتيير ديالته ونبقاو ناخدو في واحد نحطو فيها الباقي ديال شاك ديفيزيون مع 10 والاكس خلاص غيبقى يتبدل لينا اشاك فوا غيبقى نديفيزيو مع 10 وناخدو واحد الانس اللي غنبقاو نديرو فيها، نبقاو نزيدو عليها كل مره نحطو فيها الباقي، الباقي اللي داك الاغ اللي عندنا، يعني الباقي اللي كنحصلوا عليه في كل ديفيزيون. الوغ بيان سور هنا عندنا واحد لا بوكل اللي هي وايل. حيت علاش؟ حيت وايل حيت ما عارفينش الديبي ديالها، ماشي بحال بور كتحتاج ديبي والفا. حنا ما عارفينش الديبي، ما عارفينش اصلا لا لونغور ديال اكس. يعني حتى كنوصلوا للخارج يساوي صفر عاد كنوقفوا حتى كنوصلوا لاكس يساوي صفر. الوغ وايل x différent de 0 2 points. دونك مني x ديفيرون دو 0 شنو غيدير لنا؟ غيشد لنا واحد الاغ غادي يحط فيها لا ديفيزيون اونتيير ديال x مع 10. دونك الاغ هو الباقي ديال لا ديفيزيون اونتيير ديال x مع 10. من بعد غيشد لينا واحد الاس اللي هي ديك لاصوم اللي غنحطو فيها. اش غيدير فيها؟
غيدير فيها اس القديمه، حيت كل مره غيبقى يحط فيها هاد الار جديد. يعني اس القديمه نورمالمون خصنا نديكلاريو اس شنو هو ليطا انيسيال ديالها. ليطا انيسيال ديالها اس غنحطو فيها زيرو، حيت هي غتكون ديما كتصوما غتكون فيها زيرو. الوغ اس اش غيكون فيها اس بلس ار على بيسونس. على بيسونس شنو كنديروا ليها؟ كنديروا لها دوبل ايطوال على بيسونس 3. دونك سي بون. والاكس شنو غيكون؟ نورمالمون اكس شنو غيولي؟ غيولي ايغال اكس قديمه لا ديفيزيون اونتيير sur 10. دونك سي بون. غيجي غيشوف لنا اكس واش تساوي زيرو، ما كتساويش زيرو. دونك لا غيجي يشوف لنا واش اكس ديفيرون دو زيرو، اي ديفيرون دو زيرو. دونك غيدخل غياخذ لنا لا ديفيزيون اونتيير، لو ريست دو لا ديفيزيون اونتيير ديال اكس الاولى مع 10 غيحطها في ار، وغيشد اس غيحط فيها داك لو شيفر الاولاني وغيديروا على بويسونس 3. دونك الاكس غتولي هي اكس اللي طابينا في الاول، وغيدير لها لا ديفيزيون اونتيير ديال 10، يعني الخارج ديال لا ديفيزيون الاولى غيحطو في الاكس. دونك اكس تبدلات غيبقى يشوف تاني اكس واش ديفيرون دو زيرو. الا كانت ماشي ديفيرون دو زيرو غيكمل تاني وبقى يحسب الباقي تاني ويحطو في ديك لاصوم، وعاد يعاود تاني ياخذ الاكس يحط فيها الخارج ديال لا ديفيزيون الثانيه. يبقى بحال هكا حتى كيكمل داك لو نومبر، تيكمل الاكس كامل تيولي فيه زيرو، تيولي الخارج زيرو، وملي كيلقاه كيساوي زيرو دونك كيخرج. دونك ليطاب الثالثه شنو هي؟ هي اننا خصنا نقارنوا. دونك حنا دابا شنو غناخذوا من هنايا؟ غناخذوا الاس، حيت الاس هو اللي ولات فيه لا صوم ديال لي شيفر ديال لو نومبر ديالنا. دونك داك الاس خصنا نقارنوه مع شنو؟ خصنا نقارنوه مع لو نومبر اللي طابينا في الاول، داك الاكس الاولاني. ولكن هنايا راه الاكس الا جينا قارنا الاس مع الاكس راه ماشي صحيح، حيت الاكس راه تبدلات، راه غتبقى في الاخر غتبقى في الاكس زيرو. ويا جينا حطينا هنا اس قارنا واش اكس تساوي اس، دونك ما عمرها غتخرج لنا اصلا كيوبيك. داكشي باش شنو الحل؟ الحل هو اننا ناخذ واحد زاد هنايا، واش نديرو فيها؟ نحطو فيها انيسياليزيو فيها الاكس اللي غنطابيو في الاول، يعني هذاك لا فالور اللي غنطابيو في الاول نحتفظوا بها في واحد زاد، نحتفظوا بها يا ربي اكس، نحتفظوا بها في واحد زاد. صافي سي بون. دابا تحل المشكل. دونك هنايا غنجي غنشوف اف، حيت الماجيسكول غندير اف زد دوبل ايغال، دوبل ايغال حيت ماشي افيكساسيون، حيت هنا عندنا كومباريزون، دوبل ايغال ديال الاس. الا كانت تتساويها شنو غيدير؟ غيبرينتي لينا زد اي كوبيك. سي بون. الا ما كانش زد ايغال، باقي لنا دابا الكات الثاني ديال الا ما كانش زد ايغال اس، دونك كنديرو else دو بوين print z n'est pas cubique. سي بون. دونك الالغوريثم ديالنا دابا كملناه، نحاولوا نيكزيكوتيو ونشوفوا واش غيخرج لنا داكشي واضح ولا لا. دونك نونجستري اكزو 4 نديرو في الديسكتوب. ها هو تيكزيكوتا، قال لي اونطري ان نومبر بوزيتيف، ندخلو 153 اللي عندنا في ليكزومبل. ها هو افيشا ليا 153 اي كوبيك. دونك سي بون. نعاود نيكزيكوتي، نعطيوه شي نومبر مثلا، نعطيوه 100 n'est pas cubique.
دونك فوالا البروغرام ديالنا خدام مزيان. بالنسبه للexercice 5 نقرأوا لينونسي قال لك écrire un programme qui permet de lire un nombre entier positif n puis calculer et afficher la somme suivante. يعني هذا البروغرام خصو في الاول يطلب منا اننا ندخلوا له انيسياليزيو ليه واحد لو نومبر اونتي بوزيتيف ان، ومن بعد خصو يكالكولي لينا هاد لا سوم اس ويافيشيها لينا. دونك نشوفوا دابا هاد لا سوم اس. الا كتشوفوا هنايا بان اس تساوي 1 بلس 2 sur 1 plus 2 plus tel 1 plus 3 sur 1 plus 2 plus 3 plus tel 1 sur 1 plus 2 plus tel 1. يعني هاد لاصوم ديالنا دابا حنا غندخل واحد ان وهي خص تحسب لينا هاد لاصوم حتى الان. يعني عارفين امتى غتوقف، يعني غتوقف عند ان، ومني غتبدا حنا عارفين غناخذ واحد اي مثلا، وهداك الاي غيبقى يتزاد بواحد، غنعطيوه واحد ويتزاد جوج 3 4 حتى الان. ولكن حنا ما عرفناش واش ان كبر من واحد ولا كرا ولا ايكالا زيرو، دونك داكشي باش ما عرفناش البدايه ديالها. ولكن غناخذ داك اي ديالنا نعطيوه واحد ونبداو انكريمونطيو في كل وغندير واحد لا بوكل اللي في لافان ديالها ان تساوي ان، اين فوا غتساوي ان غتخرج، وغناخذ قلنا واحد الاي وغنعطيوه واحد، وفي كل بوكل يعني في كل دوره غادي يبقى يتانكريمونطا بواحد. في الاول غيكون فيه واحد، من بعد غيولي فيه جوج، بعد غيولي فيه 3 4 5 6 7 حتى الان. واخا وغناخذ واحد لاصوم واحد بتيت اس، وهذيك بتيت اس غنبقاو اشنو نديرو فيها، نبقاو ديما نزيدو فيها داك الاي، نزيدو فيها اس القديمه ونزيدو فيها الاي اشاك فوا كل بوكل. يعني غتبقى محتفظه بداكشي القديم تزيد على اي جديده. ومن بعد ناخذ هاد الاس الكبيره ونديرو فيها اس القديمه، و اس القديمه تكون زيرو، حتى هذه غتكون باديه بزيرو، هذه غتكون باديه بزيرو، وغنزيدو فيها اي سور 1 سور اس هذيك بتيت اس. دونك فهمتوني؟ دونك ملي ندوزو لا ريداكسيون غيبان لكم داكشي مزيان. بحال غنفكو هنا عندنا واحد لاصوم صغيره وعاد لاصوم كبيره هي هذه صافي، وغتبقى دور البوكل ومن بعد تافيشي اس. ساهل ليكزارسيس. دونك ندوزو لا ريداكسيون. كيف ما قلنا اول حاجه خص الالغوريثم يطلب اننا ندخلوا واحد لو نومبر n ايغال int input donner un nombre. الوغ هنا غيطلب منا اننا ندخل واحد لو نومبر، وداك لو نومبر يحطو في n. واخا دونك لا بوكل ديالنا شنو هي؟ غنحطو وايل، ناخذ واحد لانديس اي inférieur ou égal à n. يعني ما حدو inférieur ou égal à n شنو غيدير لينا؟ ولكن باش باديه اي دابا هنا درنا وايل اي ما انيسياليزيناهاش. شنو هي اي بعدا؟ اي هي اللي غتبقى تانكريمونطي لينا هنايا واحد، هنا غتزاد بجوج 3 4 5 حتى الان، يعني هي اللي غتبقى تزاد. ولكن خصنا انيسياليزيوها، نعطيو اي ايغال غتبدا بواحد حيت باديه بواحد. دونك سي بون انيسياليزيناها. شنو غنديرو؟ خصنا نحسبو ديك لاصوم الصغيره اللي هي بتيت اس. شنو غنعطيوها؟ بتيت اس القديمه زائد زائد شنو؟ زائد اي. ولكن ما عندناش الانيسياليزاسيون ديال اس صغيره بتيت اس. اس صغيره غنعطيوها زيرو، تبدا بزيرو. دونك في الاول في ليطاب الاولى اس غتكون فيها اي، يعني غتكون فيها واحد. سابون يعني دابا حنا في هاد ليطاب ديال هذا، يعني حنا فيها واحد راه هي واحد على واحد، يعني حنا في واحد الفوق. دابا حنا دابا في هاد الواحد التحتانيه ربي اس صغيره هي اللي كاين لتحت. دونك حنا هنا دونك دابا خصنا نحسبوا اس الكبيره. اس كبيره ايغال اس
كبيرة غونت اس بليس اي سيغ طرات ليا ماجسكيل اي سيغ بتيت اس. دونك فهمتوني شنو درت هنايا؟ وخصني انيسياليزي نورمالمون هاد غونت اس سيت انيسياليزا ايغال زيرو. دونك غونت اس حطيت فيها اس القديمه هي هنايا زيرو بليس اي نورمالمون عندنا هنا في الاول في ليطاب الاولى عندنا هي واحد على اس اللي هي واحد على واحد هي واحد، يعني ها هي تحسبات لينا هاد واحد الاولى. دابا اس فيها واحد واس صغيره فيها واحد دونك صافي. دابا شنو خصنا نديرو؟ خصنا انكريمونطيو، خصنا ندوزو لهاد ليطاب الثانيه. يعني شنو خصنا انكريمونطيو اي بواحد غتولي فيه جوج باش تولي فيه جوج، يعني اي ايغال اي بليس 1 سابون. دابا تانكريمونطا بواحد ملي غيدوز لهنا غتولي اي فيها جوج، اس غتولي فيها واحد، غتولي فيها اس القديمه اللي هي واحد زائد جوج، و غروند اس غتولي فيها واحد زائد جوج على واحد زائد جوج. دابا حنا اس ولات فيها هادي صافي، وغنبقاو غاديين بحال هكا. نفس الحاجه غطرف 3 4 5 حتى لين حتى كتوصل لينا اي تتساوي ان بليس 1 عاد كيخرج هو، يعني غيحقق لينا ديك ديال الان صافي. دونك سي بون. فاش غيخرج من لابوكل غادي برينتي لينا شنو غيبرينتي، شنو خصنا حنايا؟ خصنا ديك كونت اس ماجيسكل. دونك نحاولوا نيكزيكوتيو هذا ونشوفوا شنو يعطي. سوفغارديو اكزو 5 نديرو في الديسكتوب نفس الحاجه سيف. دونك هو قال لي دوني ان نومبر، نعطيو مثلا حنا غير واحد، هو عطاني واحد، نعاودو نيكزيكوتيو نعطيه جوج. فوالا الالغوريثم ديالنا مارش بيان. دونك سالينا لا سيري. بالنسبه ليكزارسيس 6 خليوهم ليا، حاولوا تخدموهم بوحدكم وخليو ليا الجواب ديالكم في كومونتير، وانا ديك الساعه نصحح كل واحد بوحدو. يلا على بروشين.